طاب مساءكم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم متابعينا الكرام في هذه النشرة الجوية الخاصة ببلادنا المغرب، التي سنرى فيها بحول الله توقعات هذا اليوم الأحد 16 من يناير، وكذلك باقي 10 الأيام القادمة بحول الله تعالى وقوته. إذا حسب آخر تحديث للنموذج الأوروبي هذا الصباح فيشير ولله الحمد إلى عودة الأمطار ابتداء من مساء هذا اليوم بحول الله، وهذه المرة ستدخل الأمطار على الصحراء المغربية، فهناك منخفض مداري قادم بحول الله. لنرى التفاصيل. إذا نستهل هذه النشرة بمساء هذا اليوم الأحد 16 من يناير، فمن المحتمل دخول أمطار هذه المرة على سواحل الصحراء المغربية. فكما تلاحظون أخواني المتابعين، فأمطار الخير بحول الله متواصلة خلال صباح يوم الغد الاثنين على كل من القويرة، المهيريز، وكذلك على السواحل الممتدة بين الداخلة وكذلك بوجدور، الجريفية، وكذلك ستهم كل من العيون، الساقية الحمراء، وكذلك وادي الذهب، بكرة، وكذلك من المحتمل أن تهم كليبات الفولة وكذلك أوسرد. وستكون بحول الله أمطار بطرفايا، وستمتد هذه التساقطات خلال صباح يوم الغد الاثنين، فمن المحتمل هذه المرة أن تصل إلى السمارة وكذلك كما تلاحظون أخواني المتابعين العيون، وكذلك من المحتمل أن تتواصل هذه التساقطات خلال يوم الغد الثلاثاء 18 أو يوم الثلاثاء عفوا 18 من الشهر الجاري. فمن المحتمل هذه المرة أن تمتد هذه التساقطات إلى أن تصل إلى طنطان وكذلك المسيد وكذلك البويرات وكذلك أفركات. فمن المحتمل كذلك أن تمتد وتصل إلى قلميم بحول الله تعالى وقوته، وكذلك ستصل إلى الزاق، ومن المحتمل أن تصل إلى تفراوت، وكذلك هناك احتمال أن تصل إلى طاطا. فكما تلاحظون إخواني المتابعين، ثم ستعود الأجواء إلى الاستقرار ابتداء من يوم الأربعاء 19 من الشهر الجاري، وسيستمر هذا الجو بحول الله إلى غاية يوم الخميس. فكما تلاحظون أخواني المتابعين، فهناك تشكل منخفضات جوية في عرض المحيط الأطلسي وتقترب شيئا فشيئا من المغرب. بخصوص يوم الجمعة 21 من الشهر الجاري، فمن المحتمل عودة الأمطار إلى المملكة، فمن المحتمل دخول هذه المرة بعض التساقطات المطرية التي من الممكن أن تكون قوية ببعض المناطق، فستدخل على السواحل الصغيرة وأكادير، وستهم كل من سوس، وكذلك كما تلاحظون أخواني المتابعين تمتد إلى قلميم، وكذلك تتهم كل مراكش. إذا لا نريد ذكر المناطق حتى يقترب الحال، و يعني نتأكد من أن التوقعات ثابتة 100%. فسنوافقكم بحول الله بالمناطق المعنية في الفيديوهات أو في النشرات اللاحقة بحول الله تعالى وقوته. إذا كما تلاحظون أخواني المتابعين، فمن المحتمل أن تمتد إلى خريبكا الجديدة، وكذلك هناك تساقط الثلوج مهمة على مناطق أطلس المتوسط وكذلك الأطلس الكبير للمملكة، وكذلك من المحتمل أن تمتد هذه التساقطات خلال مساء أو خلال صباح يوم السبت 22 يناير، وستصل بحول الله إلى فاس وكذلك الرباط، ومن المحتمل أن تمتد على القنيطرة. فكما تلاحظون أخواني المتابعين، إذا فقد تعرف كذلك مناطق زاكورا، وكذلك كما تلاحظون أخواني المتابعين كل من طاطا وكذلك تالوين، تارودانت، تساقطات مطرية عاصفية كما تلاحظون أخواني المتابعين. إذا نتمنى الثبات لهذه التوقعات، لأننا في حاجة ماسة إلى هذه التساقطات المطرية. إذا كما تلاحظون أخواني المتابعين، ستستمر هذه التساقطات خلال يوم السبت وكذلك خلال الفترة المسائية من نفس اليوم وإلى غاية يوم الأحد. فمن المحتمل عودة الأجواء إلى الاستقرار باستثناء بعض التساقطات المطرية الضعيفة والمتفرقة على
أقصى شمال المملكة وكذلك على مناطق الحسيمة والناظور. فكما تلاحظون إخواني المتابعين، ولكن هناك بشرى سارة وهناك أخبار يعني مفرحة توحي إلى عودة التساقطات المطرية خلال يوم الثلاثاء الموافق ل25 من هذا الشهر. فسنرى هذه التفاصيل كما تلاحظون إخواني المتابعين على الخريطة. فمن المحتمل دخول هذه المرة منخفض جوي قوي على مناطق على السواحل الأطلسية للمملكة كما تلاحظون إخواني المتابعين فتبدو أنها أمطار قوية وقوية بحول الله. إذا نتمنى الثبات لهذه التوقعات لأنها لا زالت بعيدة وقد تتغير مع مرور الوقت، ولكن نحن نتمنى من الله تعالى أن تستمر هذه التوقعات في الثبات وأن تصلنا هذه الأمطار خلال الأيام القادمة. إذا إخواننا المتابعين، كانت هذه تفاصيل نشرتنا لهذا اليوم. أراكم في نشرة لاحقة بحول الله تعالى وقوته. دمتم سالمين.